بقلب قد رجا بقلب قد رجا رضاك مولاي ما ليل دجا أدعوك ربي أدعوك ربي فأنت المرتجى فأنت المرتجى ونظرة منك تكفي ما شجا أو مس قلبي أو مس قلبي تقبل يا كريم تقبل يا كريم مني دعائي وجد لي بالنعيم واجعل لدربي واجعل لدربي صراطا مستقيم صراطا مستقيم أمضي به دون أمت بيهيم ما دمت حسبي ما دمت حسبي أعني يا معين أعني يا معين واملأ فؤادي إلهي باليقين واغفر لذنبي واغفر لذنبي وزلت السنين وزلت السنين ولا تدعني بهم أستكين أو راهن كربي أو راهن كربي